السلام عليكم. مختار محمد، رئيس هيئة الجامعة والضوابط ديال الفرنسية ومؤسس متحف التاريخ وحفظ الذاكرة ومدير مهرجان قرى الأطلس لوا وغجدامة. تتشرف جمعيتنا أن تتقدم إلى جلالة الملك محمد السادس بأحر التهاني بمناسبة عيد العرش العالمي المجيد. وبالمناسبة نشكر عامل صاحب الجلالة على إقليم الحوز اللي شرف المنطقة البارح ديال غجدامة وبلوا. شفنا فيها واحد الطريق اللي ديال أماسين إبراغن عبر سيدي بويفاتن، وغادي يدير الطرقان الآخرين بحال الطوامة أبادو اللي كنا تنخدمو بها شحال هذا، وعدد من الطرق، لأنه الطرق في المنطقة وفي العالم القروي هي مفاتيح كل تنمية، لأنه كانت غجدامة وبلوا منعزلة عن العالم الخارجي، ولكن ملي كاينة عملات إقليم الحوز العمال السابقون ولا السيد العامل الحالي داروا مجهودات مع والمنتخبون والمجتمع المدني، يعني المنطقة ديالنا ديال غجدامة وبلوا راه تتخدم إقليم الحوز بصفة عامة، والمغرب كذلك تحت رعاية صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله. وبهذه المناسبة السيد العامل تنشكروه لأنه غادي هذا المهرجان هذا ديال قرى الأطلس ديال غجدامة وبلوا هذا الإشراف ديالو، وراه قبيله فاش كان في البلاد البارح تذكرنا على هذا المهرجان وشجعناه هو والكاتب العام، وتنتمناو تشجيعات كثيرة من المجالس المحلية والمجالس والمجلس الإقليمي ديال الحوز، وتنتمناو في هذه المناسبة باش يكونوا الناس حاضرين بالكثرة، يعني السكان وولاد المنطقة والجالية المغربية المنحدرة من إقليم الحوز. والبرنامج إن شاء الله غادي يكون بحال هكا نقدر نغيرو ونزيدو فيه، وهو النهار ديال الافتتاح غادي يكون واحد المغني امازيغي حسن رسمو بالنهار 6، وتنتظروا اسميتو الدكتور عمر أمارير اللي غادي يجي عندنا النهار 8 وغادي يصور المنطقة بكاملها بالثقافة ديالها، بالتاريخ ديالها، بالمؤهلات ديالها، والعدد من الإعلاميين الوطنيين والدوليين، وعندنا واحد العدد ديال التشجيعات من داخل المغرب من مستشار صاحب الجلالة أندريا زولاي ووزير الجالية المغربية ومجلس الجالية ومجلس حقوق الإنسان السي إدريس اليزامي وغيرهم، ومن فرنسا، لأنه هذا المتحف ديالنا هو متحف تاريخ وحفظ الذاكرة والصداقة ما بين فرنسا والمغرب. واتصلنا بتشجيعات هما هنايا ورسائل من رئيس الجمهورية الفرنسية السيد فرانسوا ميتيران والوزير الأول مانويل فالس ووزيرة الثقافة أودري أزولان وغيرهم، وذلك بأنه هذا المهرجان إن شاء الله هادشي تيقولوا غادي يكون وما غادي يكون، ولكن غادي يكون بجديدة لأول مرة. وتنشكروا العامل والمنتخبون اللي عندهم الإرادة والسكان والمجتمع المدني باش لأول مرة المنطقة ديال غجدامة وبلوا اللي فيها جوج قيادات وربعة ديال الجماعات والسكان كثيرة باش من وراء القضية ديال الطرقان والماء والضوء غادي تكون الثقافة وغادي تكون المنطقة باش تعرف داخل وخارج الوطن. وتنشكروا الجميع، وحنا في استعدادات في آخر اللمسات في الأسبوع المقبل، وتنادي جميع ولاد المنطقة، يعني الجالية المغربية ولاد المنطقة ديال غجدامة وبلوا وإقليم الحوز وقدماء ديال المدارس ديال اليمين والفوق ديال الأربعة ديال غجدامة ديال بلوا ديال سميتو الأطر اللي في المغرب باش يجيو يحضروا. راه عندنا من 6 غشت حتى 13 غشت إن شاء الله، والجالية المغربية غادي نعرضوا عليها النهار 10 من العمالة، غادي باش يجيو النهار 11 ونهار 11 غادي يكونوا إن شاء الله يعني شخصيات وازنة من داخل وخارج الوطن. ومن بعد غادي نقولوا لكم شكون اللي شارك، وغادي نشكروا الجميع، وغادي نكرموا الجميع اللي تعامل بالقليل وبالكثير ولو بالحضور بالكلمة طيبة لأول مرة باش يكون هذا المهرجان يقدر يبدا صغير
وغادي يبدا تيكبر. واللي ساهم في هذا الشيء ديالو من الدرجه الاولى السيد العام وسميتو السلطات المحليه والمنتخبون على راسهم رئيس المجلس الاقليمي. وتنتمناو كما الخطاب ديال جلاله الملك وبينا في الخطاب ديال عيد العرش المجيد بانه الناس ما يبقاش في ديك الحجازات ولا يعني التنميه. يعني حنا كذلك غادي ديك الكلمه اللي قال سيدنا غادي نقولوها من ورا، لانه ان الله الوطن الملك، فهو حنا الحزب ديالنا هو المغرب هو الوطن. Donc je m'adresse à la communauté marocaine, aux Marocains du monde. Nos félicitations pour Sa Majesté le roi Mohamed VI pour la fête de trône. Donc le festival qui aura lieu au Gjdama Eglawa, c'est à l'occasion de la fête de trône de Sa Majesté, ou c'est à l'occasion de l'arrivée des Marocains du monde au Maroc et dans la province de Gjdama Eglawa, et à au 25e anniversaire de la province El Houz, parce que tous les gouverneurs de la province El Houz de 1991 à 2016, ils ont participé et avancé le développement de El Houz. Il y a vécu depuis, il reste avec la communauté marocaine et la société civile. Donc, bienvenue à tout le monde, chez soi. Vous êtes chez vous au Maroc, et vous êtes chez vous à El Houz et à Gjdama Eglawa, et bienvenue à tous, que ce soit la société civile, que ce soit les élus, que ce soit les médias, que ce soit les historiens, les chercheurs, les universitaires. Pour justement notre musée, il est ouvert, le musée de l'histoire et de la mémoire, à l'honneur des Marocains de la première génération qui ont participé à la reconstruction de la France après la Deuxième Guerre mondiale. Nous invitons aussi la diplomatie française, le consul de France, l'ambassadeur de France et tous les ministères et tout le monde. Donc nous voulons que tout le monde soit là pour faire connaître au monde entier les richesses naturelles et l'histoire de Gjdama Eglawa. Et nous préparons aussi pour fin octobre un grand événement pour le COP 22 sur la nature, sur l'écologie, sur باش نديروا التحسيس للسكان على الطبيعه وعلى باش الكوب 22 سواء نديروها في جدامه اللي هو ازريف اللي فيه الطبيعه الغابه، سواء نديروها فاش يقولوا ليها في السكانه ديال البلاصه اللي على طريق ورزازات ان شاء الله. دونك بانه فين ما درناها غير اقليم الحوز ان شاء الله غادي يساهم في سميتو ديال لا كوب 22 اللي غادي تكون في المغرب، اللي شرف المغرب وشرف لافريقيا وشرف لمراكش، والمراكش تنتميو ليه لانه اقليم الحوز وهو ولايه مراكش. دونك بانه مرحبا بالجميع ومرحبا بالجميع يخدموا بلادهم. راه هادشي هذا ما درناش لروسنا، درناه للجميع المغاربه وداخل وخارج الوطن. والله يكمل على خير. واخر اسمنتو تنشكر عامل صاحب الجلاله على اقليم الحوز السيد عمر الطوني والكاتب العام والمنتخبون والمجالس المنتخبه والمجتمع المدني وكل من شارك بقليل وكثير بالكلمه الطيبه. البلاصه اللي غادي نديروا الكوب 22 اللي غادي التنفيذ ديالها وهو سواء ازريف سواء تفليح اللي هي ديال الغابات ديال اقليم الحوز ولا في ويركان. غير اقليم الحوز بغينا بصفه عامه بالمجتمع المدني والمنتخبين والسلطات المحليه تنشكروهم ونحن معولين عليهم في هذا المهرجان هذا باش يساهم الجميع في النجاح الكامل. وشكرا للجميع والله يكمل على خير.